يسعد مساكن. اليوم حبيت صور لكم كم لقطة من حديقة الملك عبدالله. هاي الحديقة كتير بروح عليها والولاد كتير بينبسطوا هنيك وانبسطنا كتير. واليوم طبختنا رح تكون محاشي كوسة وباذنجان. أنا رح أعمل كمية كبيرة، 6 كيلو كوسة مع باذنجان، نص كيلو لحمة معلية، 4 أكواب رز، 4 ملاعق كبار سمنة، 2 ملعقة كبيرة زيت أبيض، و2 ملعقة كبيرة ملح، وملعقة صغيرة فلفل أسود، و2 ملعقة كبيرة عصفر، ونصف ملعقة كبيرة كمون ناعم، وملعقة صغيرة توم مهروس. خبروني مين بيعمل الحشوة مثل ما أنا بعملها، ويلي ما بيعملها مثل طريقتي بنصحكن كتير تجربوها لأنه متأكدة رح تعجبكن. وهون بعد ما حركت الحشوة كتير منيح بلش بالحشي. وطريقة الحشي هي إنك تحشي الباذنجاناية نصها أو أكتر شوي صغيرة لحتى نترك مجال لحبة الرز إنها تنفش. وبخلص كل الكمية وبصفهم بالطنجرة، وبعدين بدير عليهن المرقة اللي هي مرقة الحمض البندورة مع مي، ومنعدل ملحهم مظبوط ومنديرن فوقن. وطبعا هاي بتجي على حسب الرغبة، انتو شلون بتحبوا تكون مرقة المحاشي تقيلة ولا خفيفة ولا وسط. أنا من الناس اللي بحبها تكون وسط، فانتو على حسب انتو شو بتحبوا بتضيفوا. وهون بعد ما خلصت الكمية كلها بدير عليهن المرقة، والمرقة أنا عملتها وسط. وهلأ برفع الطنجرة على الغاز، وطبعا على نار قوية. وطبعا بعد ما يستووا بضيف عليهن راس توم كامل، دققته هرسته، مع معلقتين كبار من النعناع الناشف، بس نسيت صورلكم هذا المقطع. وهيك بعد ما استووا وسكبتهم. وإن شاء الله ألف صحة وهنا على قلب اللي داقن واللي راح يجرب طريقتي.